بيناتكم كلمات هي كشذرات الذهب، كلمات قيمة ثمينة جميلة يحبها كل سامع. فمن تلك الكلمات والأقوال الجميلة قال العقلاء: ما خاب من استخار ولا ندم من استشار. هذا ثابت في الحديث أيضا كما جاء في الحديث: ما خاب من استخار، يعني الرجل الذي يستخير فلا يخيب ولا يقع في أي نقصان ولا خيبة. ولا ندم من استشار، الذي يستشير العلماء العقلاء الأحباء فلا يندم. قال العقلاء: أدب المرء خير من ذهبه. يعني مثلا هناك رجلان، أحد معه ذهب والآخر معه الأدب، فصاحب الأدب خير من صاحب الذهب. قال العقلاء: الناس على دين ملوكهم، يعني الناس تابعون لملوكهم. قال العقلاء: رب أخ لم تلده أمك. معناه بعض الأحيان يكون الرجل الأجنبي أخ لك، يصير لك أخ ويكون كأخيك ويكون كأخيك الذي ولدته أمك. وبعض الأحيان يكون الأخ الحقيقي الشقيق يصير عدوا للإنسان. ولكن بعض الأحيان يصير الرجل الأجنبي الذي لم تلده أمك يصير لك كأخ ولدته أمك. قال العقلاء: الخائن خائف، الرجل الذي يخون هو يخاف كل أحد، ويخاف من أن يعاقب، ويخاف من أن يستطلع عليه. قال العقلاء: الجوع بئس الضجيع، يعني الجوع هو بئس القرين، بئس الضجيع. قال العقلاء: الحر حر وإن مسه ضر، يعني الرجل الحر لا تذهب حريته بضرر ولا بأي شيء، ولا بنقص المال ولا بنقص الثمرات ولا بنقص الأموال والبنين، إنما هو رجل حر ويكون حرا أبدا دائما. قال العقلاء: وجاء في مفيد الطالبين أيضا هذه الأقوال الجميلة: تعاشروا كالإخوان وتعاملوا كالأجانب، يعني تعاشروا فيما بينكم كالإخوان، تحابوا، وكذلك كونوا كالإخوان، وكونوا مودين، وكونوا مرافقين، وكونوا موافقين فيما بينكم. ولكن في المعاملات تعاملوا كالأجانب. إذا بيعتم واشتريتم فبيعوا واشتروا كالأجانب. قال العقلاء: جاء في مفيد الطالبين: القرض مقراض المحبة، فلا تستقرض أحدا ولا تقرض أحدا. أما إذا أنت تريد أن تقرض أحدا فعليك أن لا تنازعه ولا أن تغضب عليه. لماذا؟ فإنك بنفسك ورضاك أقرضت، وأنت تعرف القرض مقراض المحبة، فعليك أن تحتاط في هذه المعاملة من أول. قال العقلاء: القلم أحد اللسانين،
يعني الرجل يتكلم بلسانه وكذلك يتكلم بقلمه أيضا، فقلم هو أحد اللسانين. قال العقلاء: الحسود لا يسود، إن الرجل الحاسد لا يمكن له أن يصير صيدا. قال العقلاء: إذا تكرر الكلام في السمع تقرر في القلب، يعني الكلام المقرر يقع في القلب. قال العقلاء: وجاء في مفيد الطالبين: أول الناس يعني حضرت أبونا أبو البشر آدم عليه السلام هو أول الناس خلقه الله تبارك وتعالى، وهو أول إنسان نزل إلى الأرض، جعله بيده، وخلقه الله تعالى أبا الناس أبا البشر، ثم خرج من الجنة ونزل في هذه الدنيا، وجعل الله تبارك وتعالى منه أناسية كثيرة، فهو أول الناس، وأول ناس نسي هو في الأول وأكل الشجرة الممنوعة التي منع منها. هناك كتاب اسمه البصائر والذخائر، جمع البصيرة والذخيرة، له أجزاء فيه. قال: سألت ابن الخليل هذا الكتاب البصائر والذخائر لأبو حيان التوحيدي، هو يقول: سألت ابن الخليل عن المثنيات التثنية، وهي قلت له: ما الأسودان؟ فقال: الفحم والحمم، وهذا خلاف ما قاله الجمهور. فقلت له: فما الأبيضان؟ قال: السرور والنعم. قلت: فما الأسوأان؟ قال: الثكل واليتم. قلت: فما الأعجمان؟ قال: العي والبكم. قلت: فما الأفخران؟ قال: العرب والعجم. قلت: فما الأنقصان؟ قال: الحب والعقم. قلت: فما الأشهران؟ قال: الطبل والعلم. قلت: فما الأبخلان؟ قال: الجدب والعدم. فقلت له: فما الأكذبان؟ قال: الآل والحلم. قلت: فما الأصدقان؟ قال: العهد والقسم. قلت: فما الأوضران؟ قال: اللحم والوضم. قلت: فما الأربعان؟ قال: البشر والسلم. قلت: فما الأوحشان؟ قال: المقت والسأم. قال أبو المعتمر في البصائر كتاب قال فيه: الناس ثلاثة أقسام، الناس على ثلاثة أصناف، الناس ينقسمون إلى ثلاثة أصناف، هناك أغنياء وفقراء وأوساط. فالفقراء موتى إلا من أغناه الله بعز القناعة، والأغنياء سكراء إلا من عصمه الله بتوقع الغير وأكثر الخير مع الأوساط وأكثر الشر مع الأغنياء. والفقر، ثم قال: أكثر الخير مع الأوساط، يعني أوساط الناس الخير يكون معهم كثيرا، وأكثر الشر مع الأغنياء، الأغنياء الشر معهم كثير. والفقر يسخف الفقير يجعله سخيفا، والغنى يبتر الغني يجعله متكبرا.
يبطر ويتكبر ويتبختر